السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي ومتتبعي ومشجعي ومدعمي قناة فتح حسان تيوف وفتح حسان. ليلة سعيدة لكل الأخوات والإخوان، كي دايرين؟ بخير، هانيين، لاباس عليكم؟ أحوالكم طيبة؟ كنتمنى أن الجميع يكون بخير وعلى خير إن شاء الله. ما درناش الفيديو اليوم نظرا لضيق الوقت. ما كاين الاخوان اللي تواصلوا معنا بالواتساب وربما يحطوا دي كومونتير على في هذا الفيديو هذا على داكشي اللي درنا معاهم في الواتساب، شنو صيفطنا لهم، شنو عطيناهم، وشنو قلنا لهم. او ميم طون قلنا لهم بان الكورس راه غتكون ديابوليك، قلنا لهم التيرسي غادي يخلص مزيان، وفعلا داكشي اللي قلنا للاخوان بار واتساب كلشي صدق. نتمنى انكم حتى نتوما تكونوا استفدتوا اليوم. كنشكر كاع الاخوات والاخوان اللي كيثقوا فينا واللي جدوا الثقه ديالهم فينا، كذلك كنقول لهم شكرا. كنشكر كاع الاخوات والاخوان اللي كيدعموا القناه ويشجعوها. كنشكر الاخوات والاخوان اللي تزادوا جدادين في القناه، وكنقول لهم مرحبا بكم في قناه الاصدقاء، قناه الكل، قناه فتح حسان تيوف اللي كترحب بكم وسط خواتاتكم وخوتكم. وكنقول لكم نحن سعداء بانضمامكم الينا. ما تنساوش الله يجازيكم بخير لي لايك وديروا لا ديفيزيون لي فيديو باش يتعرفوا اخوان واخوات اخرين على القناه، ونتمنوا اننا نكونوا عند حسن ظنكم ونكونوا كنفيدوكم ولو بالقليل. بون غادي ندوزو ان شاء الله الكينتي ديال غدا اللي غادي يكون لو 1/9/2020 اللي غيكون في اوتي ريونيون 1 كورس 1 هي 3600 غازون. التيران غادي يكون طري سوبل، التيران غادي يكون طري سوبل، يعني دائما نقلب على الغياسة ملي يكون التيران طري سوبل الفوق، قلب على لي ناجور. لاكورد غتكون اغوش 16 بارطون ديبار مع الوحده قلق قسمين بالتوقيت ديالنا ديال المغرب الغزال. لا كورس غادا تكون طري ديفيسيل افيك اون ايطوال. لانديس غادي يكون 8، لانديس دو ديفيكولتي غيكون 8. غادي ندوزو للتحليل ديالنا ان شاء الله، وغادي نبداو بلو نيميرو 1، رقم 1. الرقم 1 هونغر، عنده 8 سنين، ريغوليي avec une musique، لا ميوزيك ديالو ادون دو سي. دار هاد الباركور 5 د المرات، جاب منه 4، يعني ست ان اكسيلون شوفال في هاد الباركور هذا. عنده لا فالور ديالو زوينه 61، ديجا داير بها مزيان. البوا جوك شويه زايد 72 كيلو، عنده توب ويت مي سيبورطابل بالنسبه ليه، مزيان في الطري سوبل. attention à ce 1، il peut créer une belle surprise في l'arrivée.
غننتقلو ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 4. لو نيميرو 4 هذا هونغر عنده 6 سنين 6 ريغوليي، كوني كيعرف هاد الباركور باركور يعني عن ظهر قلب. حتى هو دارو 5 د المرات جاب منه 4 بحال لو نيميرو 1. ناقصين له 1 الكيلو في ليشيل ديال لي فالور، وزايدين له كيلو في لو بوا دو جوك. حتى هو مزيان في الطري سوبل. المشكل اللي عنده عنده اون رونطري من شهر 2 2020 مجرى. هاد لو كات الا كان موجود عند مواليه ومطريني وموجدينو راه غيتبلاصة، سينو ما كاين والو. مي غادي نحتفظوا به، غنغامروا به وغنحطوه بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا بحالو بحال بون. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 5. هونغر عنده 6 سنين 3 على 3 في هذا الباركور، ناقص 1 كيلو بالنسبة لا فالور، مي بالنسبة لو بوا دو جوك مزيود عليه 4 كيلو. موين اونطري سوبل، نتمناو انه يدير شي سوربريز في لاريفي، دونك غنحتفظوا به بارمي لي سوربريز. غننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 6. هاد لو نيميرو 6 هونغر عنده 7 سنين، دار هاد الباركور 3 د المرات جاب منه 2، مزيان اون لور غياس. لا فالور ديالو 59 اكسبتابل. زايدين عليه 1 كيلو بالنسبة لو بوا دو جوك، كنظن ماشي مشكل. فين عندنا المشكل بالنسبة لهاد لو 6 هو الى رونطر تا هو بحالو بحال لو 4. حتى هو الا كان موجود سيلي بري غيتبلاصة، سينو الغالب الله. مالغري سا غادي نحتفظوا به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا لانه عود مزيان. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون منافس اخر في هاد الكورسة اللي غادي يكون هو الرقم 8. هذا هونغر عنده 5 ديال السنوات، دار هاد الباركور مرة واحدة جابو سيتادير 1 sur 1، بيان اون تيران تري سوبل كيعجبو غيس. المشكل ديالو il débute في لي كينتي اون فالور 59، وعندو كيلونس زايد بالنسبة لو بوا دو جوك. الى تادابطا مع 59 باش غيبدا لي كينتي ومع داك الكيلونس لي مزيود عندو في لو بوا، راه عندو لا شانس باش يكون في لاريفي، خصوصا كما قلت لكم وان الكورسة غتكون شوية قاصحة. ما نساوش راه العام اللي فات ما كانش لوردر، والديزوردر دار بليس دو 9 مليون، اكثر من 9 ملايين ديزوردر ديالو. مي هذا ماشي قاعدة، بارفوا
كتهرس القاعدة، ما كتبقاش غادا كيف ما هي. غادي ندوزو الان نوتر كونكيرون اللي هو نيميرو 9. دار 5 د المرات هاد الباركور، جاب منو 3. مزيان في ستري سوبل، زايدين عليه واحد الكيلو ونص في البوا تا هو ديال الجوك. لا فالور عندو 58 جوابل، ممكن تا هو يكري اون سوربريز في لا ريفي. بالنسبه كاينين شي خيل نقدروا نهضروا لكم عليهم هنايا وما غيكونوش في لا سيليكسيون ديالنا، وربما تلقاو شي خيل اخرين ما هضرناش لكم عليهم ويقدروا يكونوا في لا سيليكسيون او في لي سوربريز كالعاده. منها اختصار الوقت والربح، ومنها او ميم طون يعني حنا عرفناهم شنو كيسواو، يا اما راح درناهم في لا سيليكسيون او حيدناهم من لا سيليكسيون. غادي ننتقلوا الان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 11. هاد لو 11 هونغر عنده 5 سنوات، دار هاد الباركور 6 ديال المرات، يلاه جاب منو 2. عنده لا فالور 57 مزيانه، عنده البوا د جوك ديالو مزيان، تا هو كيدير لو تيران سوبل. هذا ستان طونتيست، يعني كيبقى غافل حتى الاخر عاد كي يحط لا بوين دو فيتاس ديالو. مي تقدر تكون هاد الطريقه ريسكي، خصوصا وان معاه دي كونكيرون اللي هما صعابين شويه في الباركور. دونك هاد لو 11 راه سي ريسكي، راه كاين اللي قاتلو كاع، مي حنا ميمكنش غنقتلوه، يا اما غنحطوه في لا سيليكسيون يا اما غنحطوه في لي سوربريز، ونتمناو انه ما يخذلناش ويكون دون لي 5. باختصار الى هنا نكون قد انتهينا من التحليل ديال لي شوفو ديالنا. مي ملي غندوزو لا سيليكسيون ان شاء الله غادي يكونوا خير اخرين كاينين. وغادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون. ما تنسوش الله يجازيكم بخير لي لايك، شجعوا القناه ودعموها، راه بلا بكم ما تكونش هي وما نكونوش حنايا. دونك الدعم ديالكم والتشجيع ديالكم راه كيهمنا، الله يجازيكم بخير. حاولوا انكم ما تبخلوش علينا بدعمكم وتشجيعكم، وكنعاود نجدد الشكر ديالي لكاع الاخوات والاخوان اللي كيدعمونا ويشجعونا واللي كيثيقوا فينا واللي جدوا فينا كذلك الثقه. بون la sélection de la chaîne Fatih Hassan Tirf pour le quintet du 1-9 فاتح شتنبر 2020 اللي غيكون في اوتاي. لا سيليكسيون دو وي نيميرو هي 12، ما هضرناش لكم عليه، ها هو عندنا في لا سيليكسيون 13 4 6 11 3 8 1. 3 تا هو ما هضرناش لكم عليه، ها هو في لا سيليكسيون وهو نيميرو 12. أعيد، لا سيليكسيون هي 12 13 4 6 11 3 8 et 1.
12 13 4 6 11 3 8 1. بالنسبة للسيربريز عندنا 5 وعندنا 13 هو ما هضرناش لكم عليه، حنا حطيناه بارمي لي سيربريز. دونك لي شوفو سيربريز عندنا ال5 وعندنا 13. بالنسبة لابواط نوار ولا ديرنيير مينوت ولا ميثود دي جور غادي ندوزهم لكم دابا ان شاء الله، لان الوقت كيكون ضيق، الوحدة قلق سنين. وغادي نبداو بلا بواط نوار ان شاء الله. دونك les 4 numéros de la boîte noire de la chaîne Fatiha Saint-Tirf pour le même quintet 100 8 9 3 6. أعيد 8 9 3 et 6. الأرقام الأربعة للعلبة السوداء الخاصة بقناة فاتحة سانتيرف لنفس الكينتي هي 8 9 3 6. أعيد 8 9 3 6. بالنسبة لا ديرنيير مينوت ديال القناة غتكون هي لو نيميرو 11. لا ديرنيير مينوت غتكون هي لو نيميرو 11. وخدينا لو ريسك بهاد العود هذا حطيناه في لا ديرنيير مينوت، نتمناو انه ما يخدمناش ويكون دون لي 5. بالنسبه لو شوفال اكومبانيون غادي يكون هو لو نيميرو 6. الحصان المرافق غيكون هو الرقم 6. شوفال اكومبانيون لو 6. عفوا. غادي ندوزو ان شاء الله لي سوبليمون، لي شوفو سوبليمون. كالعادة عندنا جوج ديال لي شوفو، عندنا 13 8. لي شوفو سوبليمون دو لا شين 113 et 8. 13 8. بعد ما انتهينا من لابواط نوار ولا ديرنيير مينوت وما يليها غندوزو لا ميثود دو جور. لا ميثود دو جور عطينا كالعادة جوج ديال لي شوفو، يا واحد يا جوج يا تا واحد. وكان سبق ليا ونبهتكم لهاد الطريقة هادي، قلتلكم بقاو تسجلوها وتردوا معاها البال. هاد لا ميثود دو جور او لا ميثود دو نوي كيف ما سبق وقلت لكم هذه طريقة خاصة بقناة فاتحة سانتيرف. بقاو تسجلوهم ديال كل نهار وردوا معاهم البال باش تحفظوا الطريقة ديالهم كيفاش كتمشي، وامتى يقدر يجي واحد او لا يجيو جوج او ما يجي حتى واحد، لان اكثر من هذا الشيء ما نقدروش نزيدو نوضحوا لكم، يعني نميعوها. بون، اللي عليكم هو انكم تبقاو تسجلوهم وتعقلوا عليهم وتشوفوا كيفاش كتمشي هاد الطريقة هادي. انا قلتها قبل وهنا كنعاود نقولها لكم. دونك هاد لي دو شوفو هما 5 1 1 5. الطريقة ديال النهار
لا ميثود دو جور، 1 5 يا 1 يا 2 يا تا 1. لا بوط نوار 8 9 3 6. La dernière minute 11. شوف l'accompagnant 6. Les suppléments 13 et 8. بالنسبة لا ميثود دي جور هي 1 هي 2 هي تا 1 1 و5. لا سيليكسيون 12 13 4 6 11 3 8 1. بالنسبة لي سوربريز 5 11. دونك خوتي خواتاتي الى هنا نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا. انتهينا من لابوط نوار، لا ديرنيير مينوت، لا ميثود دو جور. كنتمنى اننا نكونوا كنفيدوكم، نكونوا خفافين الظل على قلوبكم، وما تنساوش كالعاده دعواتكم اخوكم فتحي حسان. الله يوفقكم، الله يجيبها سمينه، والله يربحكم. عفوا. ولي لايك الخوت، لي لايك، الله يجازيكم بخير. راه هادشي اللي كنطلبو منكم، ما كنطلبوش منكم اكثر. بالنسبه للاخوان والاخوات اللي انتريسي بلابونمون، ما عليهم الا يخليو لنا ميساج مع الفيديو ونوريهم الطريقه ديال التواصل مع القناه كيفاش دايره، وكذلك مناقشه لو بري، الثمن. دونك خوتي خواتاتي، الله يوفقكم، الله يجيبها سمينه، واللي نعسوا يصبحوا على خير حتى يشوفوا الفيديو، واللي باقيين فايقين كنقول لكم ليله سعيده والى اللقاء. وإلا بانت شي حاجه جديده في الكورسه من هنا الغدا ان شاء الله، راه ممكن نديرو شي واخا غير 1 مينوت نوصلوا لكم الخبر، سينو غتبقى الامور كما هي عليه. والله يوفق الجميع، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.